مشاهدينا مرحبا بكم معنا مرة أخرى في حلقة جديدة من برنامجكم زينة زين، برنامج الجمال والموضة. في حلقة اليوم غادي نتكلموا على لون اللي سبق لنا شفناه في الحلقات السابقة، غادي نتكلموا على لو روز، وغنشوفوا أننا هذا الأسبوع كنلقاو حتى في صباغات الشعر. فقرة فوكس فغادي نتكلموا على القدمين وغنشوفوا كيفاش يمكننا نختاروا أحذية كونفورتابل وتوندونس في نفس الوقت. فقرة غلوكين غادي تكون معنا مشاركة اللي غادي نساعدوها ونعطيوها نصائح في تغيير لو لوك ديالها. نبداو بلا توندونس اللي اختارينا لكم هذا الأسبوع. هذا الموسم لاحظنا دي كولور فلاشي في صباغات الشعر، واللون اللي لفت الانتباه ديالنا هو لو روز اللي كيتوضع على لي لونغور. هذا اللون كيعطينا ان لوك بروفوكاتور وناعم في نفس الوقت، وبطبيعه الحال ماشي كل السيدات يمكن لهم يختاروا اللون الوردي في الشعر ديالهم، يمكن لهم يختاروا الوان اخرى لدرجه هذا الموسم. نشوفوا الصور. منذ سنتين لو تاي اند داي ظهر بكثره، تقنيه اصبحت مطلوبه كثير في الصالونات ولات اون توندونس بلا شك. طول العام شفنا بزاف هذا المزيج ديال البني الاشقر ولا حتى لو شاتان، وفي هذا الموسم لي مارك قرروا باش يجدوا هذه التقنيه ويختاروا الوان زاهيه بحال لو روز الاحمر او لو بروند. عند لوريال بروفيسيونيل إريك زمور اللي عضو في لا اوت كوافور الفرنسيه هو اللي استعمل هذه الالوان الجديده لهذا الصيف. اللون الوردي كيتحط على الطول ديال الشعر حسب تقنيه سبلاش لايت، يعني خاصنا نحطو على النصف ديال الطول ديال الشعر باللون الوردي. هاد الشريط المفتوح والمشرق كيعطي تباين، لمسه مشرقه وورديه، الكل كيخلينا نحصلوا على ان لوك ديكالي. الميزه ديال الغوز في الشعر هو انه غادي يتماشى مع لا غاردروب ديال الصيف. الا كنتو كتعشقوا لو ستيل بوبو شيك تاخذوا هاد اللون مع ان شينيون كوافي ديكوافي باش تحصلوا على هاد ليفي. يمكن لكم كذلك ترافقوا المشطه ديالكم مع دي هيد بانس ارجنتي بحال اللي شفناه عند لو كوافور إريك زمور. من جهه اخرى وإلا ما كنتوش كتبغيو اللون الوردي فالاحمر حتى هو مستعمل كثير في هذا الموسم. الاحمر كيتخدم في لي بوينت حسب التقنيه اللي دارجه في هذه لا ديسيني لومبري كولوري. على العموم اللون الاحمر كيتحط غير في لي بوينت وكيخلينا نحصلوا على ان لوك الترا روك. وباش نكملوا في هاد لاباليت ديال الالوان كنقدموا لكم اللون اللي دارج في هاد السنه لو بروند، مزيج ديال لو بلون و لو بران. لو بروند هو اللي كيناسب لي تان دافئين طبيعيين، وبحال لي كولوراسيون الاخرين كيتحط غير على الطول ديال الشعر وفي لي بوينت للحصول على ان ايفي تاي اند داي مشرق. وباش تسلطوا الضوء على هاد لا كولور اختاروا اون كوافور بدي بوك اللي عراض شويه سواء بشعر مجموع او مطلوق. بهاد المشطه اللون ديالكم غادي يبان احسن. بالنسبه للاحذيه ماشي من السهل اننا نلقاوهم توندونس ومريحين في نفس الوقت. لي صندال اورثوبيديك ما كيكونوش متميزين في المنظر، اما لي صندال توندونس فهما ما كيكونوش مريحين. لحسن الحظ اننا ولينا كنلقاو دي مارك اللي كيجمعوا ما بين هاد لي كريتير بجوج، غنتعرفوا عليهم من خلال الريبورتاج. الحذاء كيتعتبر من اهم لي زاكسيسوارات اللي كنعتمدوا عليهم في اللباس ديالنا، الا اننا في غالب الاحيان يمكن يتسبوا لنا في عدم الراحه الا ما تمش اختيارهم بشكل جيد. اليوم اصبح الاقبال كثير على الاحذيه المريحه، اجيو نتعرفوا عليهم. الاحذيه المريحه اللي عندنا في الشركه ديالنا تيتنفسوا، تيقولوا الصباط اللي تيتنفسوا كيفاش. عندنا الصباط فيه اون ممبران اللي تتكون بين لي دو سوميل، داك لا ممبران فيها تقيبات ما تيبانوش بالعين، صغيورين بزاف، تيدوزوا الهواء وما تيدوزوش الماء. الا كان شي واحد لابس صباط وعرق تخرج داك الهواء من داك التقيبات والرجل تتبقى يابسه وتتبقى مريحه. هاد النوع من لي شوسور ما بقيناش كنوجدوهم غير في الاشكال الكلاسيكيه، بل ولات متوفره بعده انواع بحال دي بالغين بالوان ودي موتيف مختلفين، واحذيه رياضيه سواء حاضره او كومبونسي اللي هما اللي دارجين على الموضه. الاحذيه ديالنا عندهم ديزاين ايطالي، والايطاليين معروفين بالذوق ديالهم رفيع وتيبغيو يتبعوا الموضه. عليها دابا حنا عندنا انواع مختلفه. عندنا الاحذيه اللي تصلحوا للعيالات اللي تيمشيو يخدموا، خصهم يكونوا مريحين، يكونوا ما كاينش الطالون بزاف ولا كاين الطالون كومبونسي، ولكن
الموديل ديالهم انيق وزوين وفيه لوينات. دابا الصيف جا جبنا دي صندال خفيفين وصالحين العائلات الصغار وحتى الكبار، فيهم العقيق، صالحين اللي بغى يمشي للبحر ولا اللي بغى يتسارى في جنب البحر ولا. التنوع الموجود في هذه الأحذية المريحة واللي أصبحت كتناسب مع جميع لي ستيل ديال اللباس عندهم بزاف ديال الإيجابيات، وهذا راجع للتركيبة الداخلية ديالهم. هذه الأحذية مريحة عندها إيجابيات كثيرة، بحال اللي عرفتي دابا حنا العيالات اللي تنخدموا ولا حتى اللي ما تيخدمش تنلبسوا الصباط ونبقاو به النهار كله. الشركة ديالنا بهذا لو سيستيم اللي دايره تتخلي الرجل يابسه ما تسكنش الريحه، الرجل تيبقى مهوي. كاينه واحد النقطه اخرى مهمه، هي ان الحذاء ديالنا عنده اون سيمين بالكاوتشو، ما تتخليش الواحد يزلق الا كان مشى في شي بلاصه رطبه ولا وخفيفه. من بعد ما تعرفنا على النوع الأول من هذه الأحذية، هناك نوع آخر اللي عنده بزاف ديال الامتيازات واللي مواكب بدورو لي ديغنيير طوندونس الموجودة، بحيث كنلقاوهم كولوري. ولكن فين كيتجلى هذه المرة لو كونفور؟ الكونفور ديالنا كيتجلى في لا شوسور اطالون اللي عندنا دي شوسور اللي فيهم اون سيميل بالبونسمون. لو بونسمون اللي كاين في وسط ديال لا شوسور كيكون الداخل ديالو ما كنشوفوهش. باغ اكزومبل لو بونسمون كيجي في البلاصه لا بلو سونسيبل عند لا فام حدا لي زورتاي ديال رجليها. بالإضافة للراحة الموجودة في هذه الأحذية اللي بالطانو لا كومبونسي، فحتى الأحذية الحاضرة بالرغم من الراحة اللي كتوفرها لنا مسبقا، إلا أنهم ضافوا لهم بعض التقنيات بحال لا سوميل أونتي ديرابونت اللي كتساعد مثلا باش ما يتلواش لهم رجليهم. فجميع هاد لي شوسور متوفرين بديزاين جميل، فشنو هو مصدر إلهامهم في خلق هاد لا نوفيل كوليكسيون؟ الديزاين ديال الشركه ديالنا تانسبيراو منه بلوس من لي زاني 20. باغ اكزومبل عندنا دي شوسور لا سيميل ديالها اون بوا، عندنا لو كوير ناتوريل ما عمرو كان تريتي ولا مسبوغ ولا. وعندنا دي شوسور كي سون حنا اون لي زابيل دي شوسور كلوي. كلوي كيف دير فيهم ديك المسمرات بالنحاس، كيكون البزيم ديالهم قديم شويه اللي كيرجع لي زاني 20. اختيار الحذاء على أساس الراحة والديزاين مهم بزاف، وكذلك المواد اللي مخدومة بهم. La nouvelle collection qu'on a reçue pour la saison اللي هي l'été كلها مصنوعة من جلد حقيقي. والجلد عندنا فيه أنواع، عندنا فيه لو دان، عندنا فيه كوير في كاع لي كولور ديالو، جونغ اورانج جون، لي كولور ديال لا سيزون. المرأة ولات كتلقى الراحه ديالها في كاع لي توني، ما بقاش الصباط ديالنا ستاندار مارون و نوار، ولينا كنلعبوا بلوس على لا طوندونس لي كولور ديال لا سيزون. ولا شوسور ديالنا كامله اون جينيرال اون كوير، واخا كتكون اون دان الداخل ديالها كيكون كوير اللي كيساعد اكثر على الراحه للمراه ديالها. وصلنا لفقره غلوكينغ، وهذا الاسبوع كيف ما العاده معنا مشاركه اللي غادي نعطيوها نصائح في اختيار الملابس اللي غادي يولموا لا مورفولوجي ديالها. وكنتمنى انكم حتى نتوما من خلال هذا الغلوكينغ تعرفوا كيفاش يمكن لكم تختاروا ان ستيل كاجوال شيك في هذا الموسم. نشوفوا الصور. المشاركة في الغلوكين ديال اليوم هي سارة. فريق عمل زينزان عنده مهمة إيجاد ان لوك وان ميك اب اللي غادي يجيو مناسبين مع الوجه وكذلك الجسم. سارة صباح الخير. صباح الخير، مرحبا بك معنا في غلوكينغ زينزان. شكرا. الو قبل ما نبداو الغلوكينغ ديالنا خصنا نتعرفوا عليك، عرفنا على راسك وقلنا علاش بغيتي ديري هذا الغلوكينغ. سميتي سارة، عندي 21 عام، واليوم بغيت نبدل الستيل ديالي حيتاش باقي ما لقيتش شي ستيل اللي يوافقني اللي غادي يجي معاك. فوالا ديما كنبدل وباقي ما لقيتش راسي في شي ستيل. مي فاش كترتاحي اكثر في ان لوك يكون بلوتو ديكونتراكتي ولا كلاسيك؟
plutôt décontracté. داكور دونك هادشي اللي غادي نشوفوا غادي نحاولوا نلقاو لي توني اللي غادي يوالموا لا مورفولوجي ديالك وغادي يوالموا لاج ديالك واللي غادي يجيو معاك. وفي لا دوزيام بارتي دو ريلوكينغ ديالنا كتكون عندنا اون بروبليماتيك اللي عندها علاقه بالجمال. شنو الحاجه الثانيه اللي بغيتي نعطيوك فيها دي كونساي؟ بغيت نعرف كيفاش ندرق لي زامبيرفيكسيون لي تاش. بعض المرات كنكون عيانه ابري لي كور ولا الخدمه اي تيكونوا عندي لي سيرن في الصباح وما كنعرفش كيفاش تدرقهم بالماكياج. فوالا دونك هادشي اللي غادي نشوفوه مع لا ماكيوز ديالنا. غادي نشوفوا كيفاش يمكن لك يكون عندك ان تان مزيان تكون عندك بون مين. هادشي غيكون بيان سور في لا دوزيام بارتي. دابا كنقترح عليك نشوفوا لي توني اللي غادي يوالموك. داكوغ اجي معايا. جيهان صباح الخير. صباح الخير. الوغ جينا عندكم اليوم بغينا دي توني لساره هي لا كانديدات اللي معنا هاد الاسبوع هذا. ساره باقيه سي اون جون عندها 21 ans ولكن مازال ما لقاتش لو ستيل اللي غادي يوالمها. ما كرهناكش تعطينا 4 ديال لي لوك مختلفين ونشوفوا وين واحد فيهم غيجيها مزيان. واخا. بور لو بروميير لوك انا كنطرح عليكم لا كومبين ان جين اللي هي حاليا لا كومبين سي لا توندونس ديال دابا. اوكي دونك هذا لو بروميير لوك. و لو دوزيام لوك عندك هاد لو او لي بايات اللي هو ممكن تلبسو بور لو جور و بور لو سوار واللي يقدر يجي معاه حتى هو هاد لو جين هذا اللي هو ان جين ديشيري وكيف كتشوف في لو بوطون ديالو كاين لو رابيل. دونك هاد لا توني هادي سي دوزيام لوك مختلف. غير هاد لا توني يمكن لها دير بها دو لوك مختلفين كيف ما قلتي تلبسها بالنهار ويمكن لها تلبسها حتى بالسوار. تماما. Pour le troisième look, عندك هاد la petite robe هادي اللي هي c'est une petite robe plutôt féminine donc البنت اللي هي عندها 21 عام تقدر تجيها مزيانه. كاين لو petit accessoire en plus هي la ceinture. داكور. وغيبقى لنا لو ديرني لوك. Pour le dernier look انا كنقترح عليك la robe longue. دونك حتى هي من لي زارتيكل ولا لي بيس اللي دارجين هاد لا سيزون هادي. تماما. حتى اللون ديالها اللي هو لي كولور باستيل. داكور جيهان. غادي نشوفوا لي توني نعطيوهم لساره تقيسهم بلي زاكسيسوار ولي شوسور اللي غيجيو معاهم ونشوفوا كيفاش غيوالموها هاد لي توني. ميرسي. ساره هذا هو لو بروميير لوك اللي اختارينا لك. يمكن نقولوا سي ان لوك ابيي مي ان ميم طون ديكونتراكتي. كيفاش جاك هاد لو ستيل هذا؟ صراحه جاني هاد لو ستيل زوين بالحق. ما عرفتش واش نقدر نلبسو في النهار. جوستومون ميم سي كيبانوا لك لي بايت في لو او سي دي بايت مات يمكن لك تلبسيهم بالنهار ويمكن لك تلبسيه حتى في الليل الا بغيتي تزيد غير دي اكسسوار. يمكن لك تلبس دي شوسور ا تالون و دونك سا شونج كومبليتمون دو لوك. بالنسبه لو جين اختارينا لك ان جين ديشيري كما تتشوف ديلافي لا توندونس ديال هاد لا سيزون وهو اللي كيجي مع لاج ديالك. فيه حتى لو رابيل ديال لو او كتشوف لو بوطون اللي دوري حتى هو. درنا معاه اون بوشيت بلانش فيها لي كلو دوري بور رابلي لو دوري اللي عندنا في لا تونو. وخصك تعرف بلا لو دوري هو لا كولور اللي كتماشى مع لو تان ديالك. كيفاش جاك هاد لو لوك واش هاد لو ستيل هو اللي كنتي باغيه؟ هاد لو لوك عجبني ولكن ما نعرفش واش نقدر نلبسو في النهار ماشي هو هذا لو ماشي هو هذا اللي كنقلب عليه. سي با غراف باقي عندنا 3 ديال لي توني ندوزو نشوفوهم حتى هما. ساره هذا هو لو دوزيام لوك اللي اختارينا لك كما تتشوف مختلف على الاولاني. اختارينا اون روب شيك بان تيسو فلويد ديال هاد لا سيزون هادي. لا كولور حتى هي جاتك مع لو تان ديالك. لا لونغور ديال لا روب سي جوست كيفو ما تكونش طويله اكثر وما تكونش قصيره. بالنسبه لي شوسور اختارينا لك دي شوسور ا تالون اللي باش يعطيونا داك لو كوتي اليغون ويعطيونا لو كوتي داك بتي توش فيمينين للبسه. الوغ كيفاش جاتك هاد لا توني هادي؟ جاتني زوينه parce qu'elle est plus féminine. Elle me met en valeur la taille, la ceinture perlée, j'aime bien. Et elle est simple, زعما نقدر نلبسها au resto comme نمشي نديها للخدمه ولا للمدرسه. فوالا سي لي شوسور اللي كيبدلوا لنا لا تونو. يمكن لنا نردوها ديكونتراكتي نلبسوها بالنهار كيف يمكن لنا نلبسوها بالليل. نفس السؤال اللي سولت قبيله واش هذا هو لو ستيل اللي كنتي كتقلب عليه؟
ولا بدينا كنقربوا شويه؟ بديتو كتقربوا شويه ولكن ماشي هو هذا لو ستيل اللي كنقلب عليه. داكور، سي اون بيل غوب كيما قلتي جاتك واتاتك، جات مع لا مورفولوجي ديالك، سي لو ستيل اللي مازال ما اتفقناش عليه. ماشي لو ستيل اللي كي مكوريسبون. الوغ ندوزو نشوفوا اللبسه الثالثه. سارة هذا هو لو ترويزيام لوك اللي اختارينا لك. كما تشوفي هذه المره اختارينا اون كومبينيزون. لا كومبينيزون هي وحده من لي بيس اللي ولا بد خص تكون عندنا في الكاردروب ديالنا هاد لا سيزون هادي. سي تري تاندونس. اختارينا هاد لا كولور بارده اللي كتذكرنا بالصيف بهاد لا سيزون هادي. درنا معاها ان ساك بلو ولي شوسور حتى هما اللي كيتماشاو مع لا توني. ما هضرتش على لي ستراس اللي عندك الفوق، هما اللي كيلفتوا لنا الانتباه للفوق ديال لو كور، دونك وكيعطوك بلوس دو فوليوم في لا بارتي سوبيريور ديال الكور ديالك. ساره كيفاش جاتك هاد اللبسه هادي؟ هاد اللبسه هادي جاتني مزيانه، عجبتني بزاف باسكو هي ديكونتراكتي à la fois chic. J'ai aimé les chaussures un petit peu compensées. تقدر تمشي بهم بسهوله sans problème. Un style que je peux porter le jour tranquillement. Alors حنا تنعرفوا بان لي كومبينيزون سي تري براتيك، تلبسيها كامله tu pas besoin تبقى تقول لبس لتحت ونقلب على شنو غنلبس الفوق. سي تري براتيك. دونك كانت هذه هي اللبسه الثالثه، ندوزو نشوفوا اللبسه الاخرى. داكور. Doesn't kill you, makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm wrong. سارة هذا هو لو ديرني لوك اللي اختارينا لك، هاد المره اون روب لونغ. كيفاش جاتك هاد لا توني هادي؟ لا توني جاتني زوينه، لا كولور لي فريش، كولور ديال الصيف، مرتاحه. هضرتي على لا كولور، سي فري كو هذا لون من الالوان اللي دارجين هاد لا سيزون هادي. نهضرلك على لو تيسو ديال هاد لا روب، سي ان تيسو طومبون بارد خفيف لهاد لا سيزون هادي. لا روب لي سانتوري كما تشوف عندك هذاك لي بتيت بيير او نيفو ديال لو كو، ما تحتاجيش انك ديري مع لي زاكسيسوار بزاف. لبسنا معاها دي طالون. بطبيعه الحال لي روب لونغ لي جوب لونغ كيبغيو يتلبسوا مع لي طالون، واخا نختاروا غير دي طالون كومبونسي. بالنسبه لهاد لي لوك بربعه بهم ساره، انا واحد فيهم اللي عجبك اكثر؟ لو لوك اللي عجبني هو الثالث، حيتاش سيتي اون كومبينيزون اسي فاسيل ا بورتي كيما قلتي لي قبيله. با بيزوان باش نبدا نختار شنو غادي نلبس الفوق ولا شنو غادي نلبس لتحت. دغيا كتلبسيها ترونكيل ديتوندو اي على فوا كلاس افيك دوك لي طالون اللي. D'accord, donc finalement le style اللي c'est un style habillé, décontracté, mais كنقولوا chic en même temps. Voilà. قبل ما ندوزو لا دوزيام بارتي ديال الرولوكينغ ديالنا وقبل ما نديرو الشوتينغ ونختاروا هذيك لا توني اللي خديتي نتيا، غادي نبقاو مع هاد لا كابسول مود ونرجعوا من بعد. جين بوي فريند من لي توندونس ديال هاد الفصل، هو عباره عن جين واسع كيشبه الجينات ديال الرجال وما كيتلبسش لاصق، كيجي مع كلشي خصوصا الا عندكم دي روندور. الا بغيتو تلبسوه كاينين بعض القواعد اللي خاصكم تتبعوا. اولا اختاروا تلبسوه مع توب لاصق ومع دي طالون باش تزيدوا انوثه اللبسه ديالكم. اختاروا مزيان اللون ديال السروال ديالكم. الا اختاريتوه غامق لبسوا معاه لون فاتح في الفوق باش تسلطوا الضوء على وسط الجسم ديالكم. لبسوا سمطه مع السروال واخا يكون شاد مزيان فوق لا طاي. اختاروا سمطه باش تعطيو ستيل اكثر للبسه، وما تنساوش تناسقوها مع السبات باش تحصلوا على لوك شيك. جين بوي فريند كيتلبس بحال السروال 7/8. اذا ما ترددوش طلعوا لتحت ديال الجين ديالكم الا كان هذا اللوك كيعجبكم. تقدروا ايضا تلبسوه في المناسبات مع اون فيست شيك ومع بعض الاكسسوارات باش تحصلوا على لوك شيك وديكالي. الا بغيتو تلبسوا جين بوي فريند مع لوك ديكونتراكتي اختاروا سنداله بلات، ولكن فضلوها فيمينين فيها مثلا احجار صغيره الا بغيتو تكونوا بوهم، ولا مع دي طونغ الا بغيتو ان لوك سبور. تقدروا تحصلوا عليه ايضا الا لبستوا سبرديله كومبونسي مع الجين بوي فريند ديالكم.
جين بوي فريند كيتلبس في العديد من المناسبات وكيتناسق مع بزاف ديال لي لوك، بالاضافه الى انه مريح. ما ترددوش باش تجربوه. مجدة بونجور. بغيناك اليوم تهضرنا على لي فون دو تان. دابا جات لا سيزون ديال الصيف، كنعرفوا مع هاد لا شالور كنعرقوا ايتو، واش خاصنا نديروا فون دو تان ولا وكيفاش الطريقه اللي يمكننا نوضعوا به وشنو النوع ديال الفون دو تان اللي كيجي لكل سيده؟ Alors, بالنسبه لي فون دو تان عندنا بزاف ديال لي سورت ديال لي فون دو تان. عندنا لي فون دو تان كومباكت، عندنا لي فون دو تان فلويد، عندنا لي ستيك، عندنا لي واتر بروف. دونك ما يمكنش اي سيده نديروا لها لو فون دو تان، كل وحده على حسب البشره ديالها. باغ اكزومبل الا عندنا السيده الا عندها لا بو غراس ما يمكنلاش دير ان فون دو تان فلويد. سي تو افي نورمال غدير ان فون دو تان كومباكت او بيان غدير ان فون دو تان بو بودري. السيده اللي عندها لا بو سيج كيمكن لها دير ان فون دو تان فلويد. با تو ديبون دو لا كليونت كيفاش دايره. وإلا بغينا الفون دو تان يبقى قابض يبقى شاد، شنو خاصنا نديرو؟ بيان سور الا بغينا لو فون دو تان يبقى قابض كيخصنا ديما نختاروا على حسب لا تيكستور. دونك كيخصنا ديما نديرو لا بودر ليبر او بيان لا بودر كومباكت بور ماتيفي ابري لو فون دو تان. واش ولا بد اننا نديرو اون كريم هيدراتونت قبل ما نديرو لو فون دو تان ولا لا؟ ولا بد خاصك ديري اون كريم هيدراتونت دير لا باز قبل من الفون دو تان. اخر سؤال، واش لو فون دو تان اللي كنستعملو باغ اكزومبل في الفصل اللي كيكون بارد واش لو ميم يمكن لينا نخليوه مني هكا يدفى الحال؟ لا، لو فون دو تان اللي كنديرو فاش كيكون الجو بارد ما يمكنناش نديرو فاش كيكون الجو سخون، حيت كتبدل الكليما كيتبدل الجو. دونك كنشوفوا على حسب البشره ديالنا واش ديما كتستجيب لذاك الفون دو تان، سينون كنبدلوا لو فون دو تان ديالنا. شكرا مجدة على هاد النصائح اللي عطيتينا. دابا غادي نخليك تشوفي ساره، تشوفي البشره ديالها وشنو الفون دو تان اللي غادي يوالمها. مرحبا بك ساره. شكرا. الوغ قولي لي ساره شنو هو المشكل ديالك؟ المشكل ديالي هو الا عندي البشره شويه ناشفه وما عرفتش اين فونتان ندير وكيفاش نغطي لي زامبيرفيكسيون. دابا غادي نديرو ان ماكياج دو جور اللي غادي يبقى قابض توت لا جورني وغيعطيك اوسي افي بون مين. دونك با دو روتوش؟ نو با دو روتوش كوم فوز افي لا بو سيش. يلا نبداو. داكوغ. من بعد ما درنا لابليكاسيون ديال كريم هيدراتونت، مجدة دارت ليها لو فون دو تان على الوجه باستخدام اسفنجه لاعطاء واحد ليفي طبيعي، ووضعت لونتي سيرم بان بانسو لاخفاء علامه تعب حول العينين، ثم حددت شكل الحجبان. خبيرة التجميل دارت الايلاينر على الرموش العليا والسفلى لاعطاء واحد العمق للشوفه، ثم وضعات دي فاغ بوبيير لامع اللي غادي يحدد لينا شكل العينين. اما في الجزء العلوي للخد، مجدة دارت لو بلوش اللي غادي يعطي ان افي غلوي اي بون مين. لو ماسكارا هي لا توش غلامور ديال هاد الغلوكين لانها كتعطي ان روغار دو بيش لساره، وبان كريون رسمت المشاركه اللي معنا لو كونتور دي ليفر، ثم وضعت لها ان روج ا ليفر نود او لامع. ودابا نخليكم مع لا كابسول بوتي ديال هاد الاسبوع. تاج المدفور من لي كوافور اللي تنشوفو في جميع لي بوديوم ديال هاد العام. هاد لا كوافور ديال فصل الصيف سهله وكتعطي ان لوك بوهيم، كتصلح لكل يوم وحتى في المناسبات. تاج المدفور ولا لا كورون دو تريس كيجي بحال شي هيد باند طبيعي وكيكون سهل في الشعر الطويل ولا المتوسط. الا ما كتعرفوش الطريقه باش تصايبوا هاد لا كوافور تبعوا معنا المراحل. ديروا اولا فرقه في الوسط ديال الشعر ديالكم، قسموا الشعر من جهه على 3 وبداو تضفروه بطريقه عاديه. شدوا الشعر بالاستيك في لون الشعر ديالكم ولا في لون شفاف. ديروا نفس العمليه في الجهه الاخرى باش تحصلوا على جوج ديال الضفرات بحال فاش كنتو صغار. خذوا من بعد الضفره الاولى ودوزوها فوق راسكم، تقدروا تثبتوا الشعر بفلايل صغار ما كيبانوش وسط الشعر. عاودوا العمليه بالضفره الثانيه وزيدوا الفلايل باش يبقى التاج شاد مزيان. الان عرفتوا كيفاش ديروا لا كورون دو تريس. في الصيف مع هاد لا كوافور لبسوا اون ماكسي دريس باش تتبعوا لي طوندونس ديال هاد الفصل.
اليوم تعلمت افيك زينازان كيفاش نلبس بوغ هاد الصيف ستيل جديد كيف ما كتشوفوا لا كومبينيزون تري فاسيل ا بورتي و كازوال شيك ان ميم طون. وكذلك مشينا لواحد لو صالون بوتي فين تعلمت كيفاش نماكي البشره الجافه اللي عندي وعطاوني بزاف لي كونساي اللي غادي نستعمل وكنشكر زينازان على لا جورني اللي دوزت معاهم. إلا بغيتوا حتى نتوما تشاركوا معنا في فقرة غلوكينغ كيف ما العادة ما عليكم إلا تصلوا بنا عبر الهاتف ولا البريد الإلكتروني اللي كيظهروا أسفل الشاشة ولا تسجلوا صفحة البرنامج على فيسبوك. حلقتنا وصلت النهايه ديالها، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من كل الفقرات اللي قدمنا لكم. ما تنساوش الا كان عندكم اي سؤال ولا اقتراح بغيتوا تشاركوا معنا فما عليكم الا تبعثوا لنا به. زوروا كذلك الموقع الالكتروني ديال البرنامج ويمكن لكم تعرفوا على كل ما كيهم الجمال والموضه. تلاقاو الاسبوع المقبل في حلقه جديده من برنامجكم زينازان.